بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أيمن عبد الحميد من قناة أيمانو فلوج. النهاردة يا شباب هنتكلم عن روما. هنتكلم عن روما لأن لو انتوا فاكرين في الفيديو اللي فات لما أنا عملت التوب 5 التوب 5 او اكتر 5 بلاد انت لازم تزورهم لما تيجي ايطاليا، قلت ان انا هاخد كل بلد فيهم واعمل لها فيديو مخصص. وفعلا النهارده اول يوم في السلسله ديت. روما يا سيدي هي عاصمه ايطاليا، وفي نفس الوقت بلد عندها اكتر من 2400 سنه حضاره. من ال 2400 سنه حضاره دولت احسب منهم حوالي 700 سنه كانت مسمى وكانت اساس وكانت منبع الحضاره الرومانيه. وغير ان هي كانت منبع الحضاره الرومانيه، كان التحكم في الحضاره الرومانيه كلها عموما عن طريق روما. اوكي، فده لو احنا بنحسب من 2400 ولا 2500 سنه اللي احنا نحسب منهم 700 او 800 سنه حضاره رومانيه، الباقي كان حضاره بابويه، يعني كان جانب ديني، لانها كانت البلد اللي موجود فيها البابا بتاع الفاتيكان، او البلد اللي موجود فيها بابا الكنيسه الكاثوليكيه. فطبعا ده معناها ان انت لما هتيجي روما هتشوف نوعين من الاثار، او هتشوف انها ليها روحين، بلد ليها روحين، ليها روح رومانيه يعني روح اكتر للامبراطوريه الرومانيه للجانب الروماني، وروح جانب ديني، ليها جانب ديني. روما من اكتر 10 بلاد في العالم الناس حابه تيجي تزورها، دي حسب التصنيفات العالميه. وفي نفس الوقت روما هي ثالث بلد اوروبيا في عدد الزوار، طبعا اللي مساعدها عليه لان هي عندها حاجتين من اكتر الحاجات اللي بتشد السياح في العالم كله. عندها مدينه الفاتيكان اللي هي مدينه بابا الفاتيكان، وفي نفس الوقت عندها الكولوسيوم. الاثنين دولت للعلم بس بيزورهم حوالي 4 مليون شخص سنوي، يعني كل واحده من دولت بيزورها 4 مليون شخص سنوي. فطبعا لو احنا متخيلين كميه الناس اللي بتجيلهم مخصوص عشان تزورهم، ده يقدر يخلينا نفهم قد ايه روما بلد مهمه لاي حد بيجي ايطاليا لازم يزورها. اوكي، دلوقتي هقول لكم بس كده في السريع الفيديو دوت انا هتكلم فيه عن ايه في روما. اوكي، اول حاجه هتكلم فيها عن روما، تيجي روما امتى. الحاجه الثانيه اللي احنا هنتكلم عنها هي هتوصل روما على ايه. اوكي، يعني لما توصل روما توصل فين. الحاجه الثالثه هي فين تحجز الفندق بتاعك في روما، ايه المنطقه اللي انت تحجز فيها الفندق بتاعك. الحاجه الرابعه ايه الحاجات اللي انت لازم لما تيجي روما لازم تزورها. الحاجه الخامسه فين تاكل في روما. الحاجه السادسه فين ممكن تعمل الشوبينج. الحاجه السابعه وديت برضو ممكن اعملها بعد كده فيديو مخصص، بس في الفيديو دوت برضو انا هكلمكم عنها، هي الزيارات اللي انت ممكن تعملها من روما، الزيارات بقى ايه الخارجيه. اوكي يلا بينا تعال ندخل في الفيديو اكشن. روما هي اكبر بلد في ايطاليا مساحه، واكبر بلد في ايطاليا فيها تعداد سكان، عايش فيها حوالي 3 مليون شخص. فطبعا لو احنا بنتكلم بالنسبه للقاهره اللي عايش فيها 20 مليون مش حاجه، بس يعني هي في ايطاليا تعتبر اكبر بلد فيها تعداد سكاني واكبر بلد في المساحه. روما موجوده في اقليم لاتسيو. اقليم لاتسيو دوت موجود في نص ايطاليا، وفي نفس الوقت اقليم لاتسيو دوت فيه 5 محافظات، يعني روما هي مركز الاقليم دوت، غير ان هي عاصمه ايطاليا كلها. نتكلم على النقطه اللي بعدها، امتى تيجي روما؟ ده اول سؤال ودي اول حاجه انا هتكلم فيها. الرد بمنتهى البساطه، الوقت اللي انا ممكن اقول لك اللي انت تيجي فيه روما هو من شهر 4 لشهر 7، من شهر ابريل لشهر يوليو. هو ده الفترة اللي أنا برجح فيها إن أنت تيجي روما. ما بفضلش إن أنت تيجي روما في شهر 8، ولو إن الأتمام بتبقى أرخص كتير في شهر 8، بس روما بتبقى فاضية خالص، يعني ما بتشوفش فيها حد، لأن كل أهل روما ساعتها بيبقوا أجازات وبيبقوا كلهم على البلاد الساحلية، وفي نفس الوقت بيبقى فيه محلات كتير جدا قافلة. فأنت لو همك إن أنت تيجي تشوف البلد وهي عايشة 100%، ما تجيهاش في شهر 7 و8. ممكن 7 بيبقى فيه لسه حاجات كتير جدا لسه فاتحه، بس 8 ممكن اقول لك ان 50 او 70% من اهل روما ومحلات روما بيبقى قافلين، فانت بعد عن شهر 8. اوكي، الشهور البيرفكت فعلا اللي انت تيجي فيها روما هي 4 و5.
ليه كمان 4 و5 اكتر من 6 و7؟ ان الجو ما بيبقاش درجه الحراره ما بتبقاش عاليه، يعني درجه الحراره بتبقى حوالي 20 درجه، 15 20 درجه، يمكن اقل من كده كمان، حوالي 15 هو المعدل بتاعها الفتره دي. فالجو اللي انت ممكن تيجي ايطاليا في الفتره دي هيبقى جو لطيف، اللي انت يساعدك ان انت تعرف تلف في البلد كويس من غير ما تتعب وتزهق من الحر والزحمه زياده عن اللزوم. اللي بعديها اللي احنا هنتكلم فيها، لما توصل روما هتوصل على ايه؟ بص يا سيدي، انت عشان المداخل بتاعت روما، اللي انت لما هتوصل روما هتوصل على يا اما مطارين يا اما محطتين قطر. اوكي، المطار الاول اللي هو المطار الاساسي بتاع روما اسمه مطار فيوميشينو، روما فيوميشينو او ليوناردو دافنشي، ده اسمه. وعشان توصل للسيتي سنتر عندك 3 حلول، عندك يا اما القطر يا اما الشاتل اللي هو الاتوبيس يا اما البرايفت ترانسفير او الحجز الخاص اللي هو الان تشي او الليموزين. المطار الثاني اسمه مطار شامبينو. ايه الفرق بين مطار شامبينو ومطار فيوميشينو؟ مطار فيوميشينو اللي هو المطار الاساسي هو المطار الاكبر في روما ومن اكبر المطارات في ايطاليا، وهو ده اللي بيوصل عليه الطيارات الكبيره، يعني اللي هو مطار ليوناردو دافنشي. امال ايه مطار شامبينو ده؟ مطار شامبينو دوت هو مطار لاو كوست. يعني ايه مطار لاو كوست؟ يعني بينزل عليه كل الطيارات الصغيره اللي بتيجي من اوروبا عموما. اوكي، الحاجتين المكانين التانيين اللي انت برضه ممكن توصل عن طريقهم لما تيجي، لو انت جيت روما او هتيجي روما، هما المحطات بتاعت روما. هما محطتين برضه، محطه اسمها روما تيرميني والمحطه الثانيه اسمها روما تيبورتينا. ايه الفرق ما بينهم؟ الاثنين واحد. الفرق اللي روما تيرميني المحطه الاساسيه بتاعت روما، الثانيه اسمها روما تيبورتينا. القطر اللي بيقف في تيرميني بيقف كمان في تيبورتينا، لان هي المحطه اللي قبل تيرميني. في اوقات قطوره بتوصل على روما وما بتقفش في تيبورتينا، بتقف في تيرميني دايركت. اوكي، او بتقف في تيبورتينا وما بتوصلش لتيرميني. فانت طبعا عشان تتاكد بس ان انت لما تيجي تبقى عارف اللي في المحطتين دول، وبناء عليها تبدا تحجز الترانسفير بتاعك. اوكي، انا قلت اوضح لكم بس في السريع الاربع اماكن اللي ممكن توصل عليهم لو انت جيت روما، اذا كان من دوله اوروبيه او اذا كان من داخل ايطاليا نفسها او اذا كان من اي دوله عربيه. نتكلم على النقطه اللي بعدها. يا سيدي، بالنسبه للسؤال دوت فين تحجز الفندق بتاعك، الموضوع دوت ممكن انا اقول لك ما تفكرش فيه، لان كميه الفنادق اللي موجوده في روما الفنادق لا تحصى. طبعا اكتر مكان في روما موجود فيه فنادق 5 ستار اسمه فيا فينيتو. فيا فينيتو دوت كل الفنادق اللي موجوده فيه او 90% من الفنادق اللي موجوده فيه فنادق 5 ستار، في منهم فنادق قديمه جدا كمان. المهم ده بالنسبه للناس اللي عايزه تحجز في فيا فينيتو. طبعا في ناس كتير قوي بتروح تفكر تحجز هناك لان المنطقه ديت جليمور ومشهوره، وهم شايفين ان هم قاعدين في احسن مكان موجود في روما. صح، ممكن يكون من افضل الاماكن اللي موجودين في روما. لما نشوف بقى على الخريطه المسافه مثلا ما بين فيا فينيتو ومثلا فونتانا دي تريفي اللي هي علامه من علامات روما المشهوره، انت عشان توصل من الفندق بتاعك لفونتانا دي تريفي عايز لك حوالي، لو انت ماشي يعني لو انت ماشي براحتك مش ماشي سريع، عايز لك حوالي اقل حاجه 30 دقيقه. لو انت هتقف في محلات عد بقى يا باشا، ممكن تقف لك على ممكن في ساعه وممكن اكتر كمان. لو انت ماشي سريع ممكن اقول لك 20 دقيقه توصل، انت بقى ماشي كده دايركت ما بتبصش لحاجه. فعشان كده بقول لك ما تحسش ان على الخريطه المسافه قصيره هحجز، لا قيسها كمان على الجوجل مابس وشوف المسافه بتاعتها قد ايه. بس في نفس الوقت فيا فينيتو للناس اللي عايزه 5 نجوم بس، كده كده في فنادق 5 نجوم كتير جدا في روما كلها. انا عن خبره بحس ان المكان دوت اللي انا هوريه لك على الخريطه دوت هو دوت المكان اللي فيه كميه فنادق كتير، وفي نفس الوقت تبقى قريبه من جميع المزارات السياحيه والاماكن السياحيه اللي موجوده في روما بحالها. من الاخر يعني عشان تبقى سنترال، يعني انت عشان تبقى سنترال دور ان انت تاخد فندق في المنطقه دي. المنطقه دي زي ما انت شايف كده شكلها عامل شكل الطياره الورق، انا رسمتها شكلها عامل كده. اوكي، المكان دوت مثلا، او لو انا عشان اسهلها لك اكتر هتبقى ما بين التيرميني وما بين التيفيري، اللي هو النهر بتاعهم اسمه التيفيري، يعني ما بين النهر التيفيري والتيرميني. المنطقه دي كلها هي دي اللي انت ممكن تختار فيها فنادق من غير ما تنزل تحت قوي مثلا عند منطقه تراستيفيري، لان منطقه تراستيفيري بعيد عن السيتي سنتر، مع انها هي منطقه جليمور برضو في ناس كتير بتحب تروحها، بس انا بعتبرها بعيد عن السيتي سنتر، فانا بفضل لك دايما انت تاخد في المثلث ده ما تنساش لغايه تراستيفيري تحت. وهي ديت النقطه بتاعت افضل اماكن موجوده في روما تقدر تحجز فيها فنادق. وبالنسبه لموضوع الفنادق او الاكوموديشن او مكان الاقامه اللي انت هتختاره في روما او في اي حته ثانيه في ايطاليا، انا هعمل فيديو كمان مخصوص. الفيديو دوت هديك فيه كميه نصايح هتفيدك لما تفكر تحجز اكوموديشن، اذا كان مع نفسك
او اذا كان مع شركه سياحه. ندخل بقى دلوقتي على النقطه اللي بعدها. يلا بينا على اول حاجه. طبعا انت جاي روما او جاي ايطاليا خصوصا عشان تزورها، خصوصا لو اول مره ليك. اول حاجه ديت يا سيدي هي الكولوسيوم. كولوسيوم زي ما بيقولوا الايطاليين. واقول لك الاسم الثالث ليه اللي في ناس كتير جدا في العالم مش عارفاه، اسمه امفيتياترو فلافيو. هو ده الاسم بتاعه. يعني ايه الكلمه اللي انا قلتها امفيتياترو فلافيو؟ ايه هو الكولوسيو دوت واتعمل ليه؟ انا طبعا مش تور جايد، يعني انا مش مرشد سياحي هحكي لك كل التفاصيل بتاعته. انا هديك شويه معلومات عنه عشان بس يبقى عندك علم قبل ما تيجي. ايه هو الكولوسيو؟ الامبراطور فيسباسيانو وابنه الامبراطور تيتو كانوا الاثنين دولت العيله بتاعتهم اسمها عيله فلافيو، فعشان كده اتسمى امفيتياترو فلافيو. هو عباره عن استاد كبير. طبعا انا مش هقول لك مدرج او هقول لك مدرج او هقول لك مسرح، انا ممكن عشان بس افهم الناس اكتر الفكره. هو عباره عن زي استاد كبير يتعمل عشان يتلعب فيه العاب المصارعه. اوكي، العاب المصارعه اللي كانت موجوده في الفتره ديت كانت عباره عن مصارعين بيصارعوا بعض او حيوانات بتصارع بعض او بني ادمين بتصارع حيوانات. انصحك ان انت تشوف فيلم جلاديتور، الاعلان بتاعه هوت. الفيلم دوت فيلم مهم جدا برضو، بيتكلم عن نقطه المصارعه والمصارعين في الفتره ديت وعن الكولوسيوم في الفتره دي. الطول بتاعه حوالي 50 متر وعرض الكولوسيوم نفسه حوالي نص كيلو، 527 متر حاجه كده. فكان حجمه كبير جدا، كان بيسيع ناس كتير جدا. اكبر امفيتياترو في العالم، يعني اكبر مسرح او استاد اتعمل في العالم بالحجم ده. بص يا سيدي، دوت شكل الكولوسيوم لما هم فكروا يرسموه وفكروا يحضروه في الفتره الحاليه. كان شكله الاساسي اول ما اتبنى كان بالشكل دوت. ده شكل الكولوسيوم من جوه للناس اللي عايزه تعرف الكولوسيوم كان شكله عامل ازاي. طبعا هو ده الشكل اللي موجود دلوقتي. المنطقه اللي انتم شايفينها تحت دي كلها كانت متغطيه، كانت كلها عباره عن ارضيه كبيره جدا. يعني ممكن جزء انتوا شايفين منها، جزء انتوا شايفينه دلوقتي. كان بقى الارضيه اللي تحت دي كلها متغطيه بالشكل دوت، لان كان الالعاب والمصارعين كلهم كانوا بيبقوا تحت. وكمان مع بعض لما ابدا اشرح لكم كمان الاماكن اللي انت هتزورها كمان في روما، في مكان تاني اتعمل شبيه بيه. هكلمكم وهعرفكم الفرق ما بينهم ايه، وده اتعمل ليه وده اتعمل ليه. ودلوقتي تعالوا نتابع مع بعض. دلوقتي يلا بينا نطلع من الكولوسيوم ونروح المنطقه الفورو رومانو. طبعا انا بنطق كل الاسامي باللغه الايطاليه عشان هي ديت الاسامي اللي انت هتسمعها هنا لما تيجي ايطاليا. هو دوت شكل الفورو رومانو، كان شكله من جوه. الفورو رومانو ديت كانت المنطقه السياسيه او المنطقه الاداريه لروما بحالها، يعني كان فيها كل الاماكن الاداريه والسياسيه والدينيه للبلد بحالها، زي ما انتم شايفين كده من الصوره القديمه. فورو رومانو دوت لو انت عايز تدخله من جوه، التيكت بتاعه او الانترانس بتاعه بتبقى انكلودد مع التيكت بتاعت الكولوسيو. يعني اللي بيحجز التيكت الكولوسيو بيبقى معاه كمان التيكت بتاع الفورو رومانو. ده للي عايز يدخلهم هما الاثنين من جوه. الحاجه الثانيه، لو انت مش عايز تدخله من جوه، في جزء كبير جدا انت بتشوفه كمان وانت ماشي بره عن طريق الطريق الخارجي اللي بيوصل ما بين الكولوسيو والتاري ديلا باتريا اللي هو الطريق ده. ودلوقتي يلا بينا من الفورو رومانو لالتاري ديلا باتريا او بيازا فينيزيا. كان اسمه التاري ديلا باتريا، هو اسمه التاري ديلا باتريا او الفيتوريانو. ليه اتسمى الفيتوريانو؟ الفيتوريانو اتسمى نسبة الى ايمانويل فيتوريو سيكوندو اللي هو كان اول ملك يحكم ايطاليا، وعشان كده اتبنى المكان دوت عشان يمجد اللحظة دي. قعدوا يبنوا فيه حوالي 100 سنة لانه اتعدل كتير جدا. ودلوقتي تعالوا نكمل بقية القصة. اول ما توصلوا بيازا فينيزيا هتقفوا يبقوا وشكم لالتاري ديلا باتريا. لو انتم ديرتم على ايديكم الشمال هتلاقوا المبنى ده او البلكونه دي. البلكونه دي يا سيدي هي البلكونه بتاعه الدكتاتور موسوليني، او موسوليني كان بيقول فيها كل الخطابات بتاعته. يعني البيازا دي كان بيبقى موجود فيها كل الناس وبيجمعهم تحت، وموسوليني كان بيقف في البلكونه ديت ويقول كل الخطابات بتاعته. فوانت معدي ولا حاجه بقى بص على البيت عشان يبقى اسمك عرفته وشفته. في نفس الوقت وانت موجود برضه في نفس البياتسا بتاعت، وانت موجود برضه في بياتسا فينيزيا وقدامك التاري ديلا باتريا، في ظهر المبنى بتاع التاري ديلا باتريا دوت موجود بياتسا اسمها بياتسا كامبيدوليو. في نفس الوقت حاجه مهمه جدا عن بياتسا كامبيدوليو ديت، ان بياتسا كامبيدوليو ديت مبنيه على تل. هو واحد من 7 تلال اتبنى عليها الحدود بتاعت روما كلها. الحاجه المهمه كمان في المنطقه ديت
وفي بياتزا كامبيدوليو، ان منها طلعت مقوله مشهوره من اشهر الاقاويل اللي موجوده في العالم، اللي هي كل الطرق تؤدي الى روما. وفعلا في الفتره بتاعت الامبراطوريه الرومانيه كانت كل الطرق بتوصل للمكان ده، كانت كل الطرق بتوصل للميدان ده زي ما انتم شايفين في الخريطه كده. وما تنسوش برضو وانتوا في بياتزا كامبيدوليو تبصوا على لالوبا كابيتولينا، اللي هي يا سيدي رمز روما، رمز مدينة روما. طبعا الرمز دوت مرتبط بالتقاليد والاساطير الرومانية. اكيد اللي هيجي زيارة روما هيعرف عنها تفاصيل اكتر، او لو انتوا عايزين كمان انا ممكن اعمل لها فيديو مخصوص. حاجة تانية وانتوا في بياتزا فينيسيا برضو ارجح لكم اللي انتوا توصلوا، ارجح لكم برضو اللي انتوا تروحوا تشوفوا متحف الشمع. هو متحف صغير جدا بس فيه كذا شخصيه جوه معموله بطريقه حلوه. دلوقتي انا مش متذكر ثمن التذكره بكام، بس تقريبا 8 يورو حاجه كده، 7-8 يورو. ادخل وخد لك لفه جوه وخد لك كام صوره، بصراحه فيهم كذا شخصيه حلوه. ودلوقتي يلا بينا على المنطقه اللي بعديها. المنطقه اللي بعديها هي بياتزا نافونا. بياتزا نافونا، بص يا سيدي، بياتزا نافونا ديت زي ما انتم شايفين كده من الصور تعتبر هي المسرح التاني. الطول بتاع بياتزا نافونا حوالي 265 متر، يعني انتم ممكن تتخيلوا المكان اللي كان بيقعد فيه الناس دوت كان حجمه قد ايه، او الاستاد الصغير التاني اللي انا كنت بقول لكم عليه في الاول لما كنت بتكلم عن الكولوسيوم. بس ايه الفرق ما بينهم؟ ايه المسرح دوت وايه المسرح ده، او ايه الاستاد الصغير دوت وايه الاستاد الصغير ده؟ انا بحاول ابسط الكلام على قد ما اقدر. دوت كان عن اختلاف عن الكولوسيوم اللي هو بيتعمل فيه المناظرات اللي ممكن تبقى ما بين الشعراء، المناظرات اللي هي ممكن تبقى كالعاب اشخاص، مثلا العاب اولمبيه، جري، نط، حاجات من دي. ونقطه بياتزا نافونا زي ما انتم شايفينها كده، زي ما انتم شايفينها في الصور كده، كان شكلها مختلف جدا، لان بياتزا نافونا زي ما انا قلت لكم كانت عباره عن استاد او مسرح صغير. الصوره بتاعتها الاساسيه او كانت عامله ازاي ايام الامبراطوريه الرومانيه زي ما انتم شايفين كده في الصوره، كان ليها مدرج محاوط المنطقه بحالها. المدرج دوت كان بيقعد فيه الناس عشان يتفرجوا ويشاهدوا الناس اللي جوه. كان بياخد حوالي من 20 ل 30 ألف شخص داخله، يعني ده معدل نص اللي كان بياخده الكولوسيو تقريبا. ودلوقتي يلا بينا على النقطه اللي بعديها، البانتيون ده يا سيدي، او بالعربي زي ما بيقولوا معبد كل الآلهة. المعبد دوت اتعمل في منطقه الامبراطوريه الرومانيه لما اتبنى الكولوسيوم واتبنى بياتزا نافونا. حاجه من الحاجات اللي اتبنى برضه في الفتره ديت هي البانتيون دوت يعتبر هو اكتر مكان اثري، فاضل من الامبراطوريه الرومانيه، حفاظا على شكله وحفاظا على حالته زي ما بيقولوا. يعني هو اكتر مبنى حالته حلوه او متحافظ عليها او ماسك نفسه زي ما بيقولوا لغايه دلوقتي. المبنى دوت يا سيدي زي ما انا قلت هو مبنى اتعمل اللي هو يبقى معبد لكل الآلهة في الفتره ديت. بس طبعا لما وصل للقرن السابع الميلادي، لما مسكت بقى الفتره البابويه في روما، في نفس الوقت حاجه تانية مهمه جدا انتوا لازم تشوفوها، حظكم حلو لما توصلوا يبقى مفتوح فتره البانتيون وتدخلوا من جوه. البانتيون معروف اللي فيه مكان في السقف بتاعه زي ما انتوا شايفين في الصوره كده، المكان دوت مفتوح بيدخل منه النور دايركت للمبنى من جوه او للكنيسه من جوه او من المعبد من جوه. لما انتوا تيجوا تفكروا الحاجه قبه تتعمل بالشكل ده وبالحجم دوت كانت صعب جدا ان هي تتعمل، وخصوصا اذا كانت الاساس بتاعها او المركز بتاعها مش مقفول. فدي طبعا حاجه مهمه جدا انتوا لازم تاخدوا بالكم منها ولازم تفكروا فيها. حاجه ثانيه لما تبقوا في البانتيون، حاجه ما بيني وما بينكم، لو انتوا عايزين لما تبقوا هناك ما تنسوش تبقى تاكلوا من الجيلاتي ده علامه من علامات روما برضو، والجيلاتي بتاعه حلوه جدا. يلا بينا على المنطقه اللي بعديها، اكتر منطقه رومانسيه موجوده في روما، واذا ما كانتش من اكتر الاماكن الرومانسيه اللي موجوده في ايطاليا وفي العالم كله. هي ايه؟ هي فونتانا دي تريفي. بص يا سيدي، فونتانا دي تريفي زي ما انتم شايفينها كده علامه من علامات روما وعلامه من علامات ايطاليا كلها عموما. طبعا لما توصل فونتانا دي تريفي حاجه من الحاجات اللي بتيجي في التفكير دايما ان هم بيوصلوا هناك، وخصوصا لو اتنين لسه متجوزين هاني مونرز او حاجه كده، بيبقوا عايزين دايما يفكروا يعملوا ايه؟ يفكروا ياخدوا فلوس ويرموها في الفونتانا دي تريفي. دي فكره حلوه للناس اللي بتحب بتامن بالحاجات ديت، او بتحس ممكن يجيب فال حلو كده، ترمي الفلوس ديت او بيسموها بالايطالي المونيتا.
ترمي المونيتا ديت وتعمل وتفكر في اي حاجه انت نفسك فيها او اي حلم انت نفسك تحققه. طبعا الحاجه اللي هم بيقولوها ان انت لما ترمي فيها مونيتا معناه ان انت هترجع لروما تاني، زي ما بيقولوا عندنا في مصر كده، لو شربت من نيله هترجع له تاني. دي نفس الموضوع، لما ترمي اي مونيتا في الفونتانا دي تريفي هترجع لها تاني. ده طبعا شايف ان الموضوع ده مش حرام اللي هو يتمنى حاجه ويعمل حاجه زي كده. بس حاجه ثانيه كمان من الحاجات اللي انا عرفتها، الفلوس كلها اللي بتترمى في فونتانا دي تريفي، مع العلم ان الفلوس ديت على حد علمي بتوصل كمان لملايين فونتانا ديت. يعني لما عادل امام كان في الفيلم نازل وعايز يلم الفلوس كله كان عنده حق. المهم الفلوس دي كلها الحكومه الايطاليه بتاخدها بتتبرع بيها. يعني الحكومه الايطاليه بتتبرع بيها كلها تقريبا لاماكن كاريتاس بيسموها بالايطالي، يعني اماكن اللي هو الناس اللي بيبقوا جعانين في الشارع بيدوهم وجبات. اوكي، الحاجه الثانيه اللي انتوا لما تبقوا موجودين في فونتانا دي تريفي عايزين تعملوها، لو ما لحقتوش تاكلوا في البانتيون جيلاتي حلو، في فونتانا دي تريفي في 2 بيبيعوا جيلاتي من اشهر الناس اللي بتعمل جيلاتي في ايطاليا حالا. يلا بينا على النقطه اللي بعديها وعلى المكان اللي بعده. المكان اللي بعده اللي انت لما تروح ايطاليا ما تعديهوش، وطبعا مليون % لازم تشوفه لانه هو اساس من اساسيات روما، هو بياتزا اسبانيا او سبانيش ستيبس. المكان دوت مشهور جدا ليه؟ لان زي ما انتم شايفين كده هو عباره عن سلالم. السلالم ديت كلها الناس كتير جدا بتقعد فيها في فتره الصيف وفتره الشتاء. كل اللي بيعدي بيروح يقعد هناك وياخد له كام صوره ويتفرج على الميدان كله عموما. حاجه ثانيه كمان يمكن ما يهمش ناس كتير بس انا بحب اقولها لان هي حاجه بالنسبه لي كانت جديده. في منطقه سبانيش ستيبس او في ميدان بياتزا اسبانيا زي ما بيقولوا، المكان دوت موجود فيه ماكدونالدز للناس اللي بتحب الفاست فود. ليه انا بقول لكم اللي فيه ماكدونالدز؟ عشان مش بعمل اعلان لماكدونالدز، لا، عشان تروح تبص عليه. هو دلوقتي عباره عن ماكدونالدز مودرن، معمول مودرن جدا، يعني تدخل من جوه كل حاجه فيه مودرن، معموله حديثه زي ما بيقولوا، معمول بطريقه حديثه. بس هو مبنى ماكدونالدز دوت مش حديث لان هو تاني ماكدونالدز اتنشأ في ايطاليا. اوكي، فقديم جدا. فانت لو انت عايز تشوف برضو تاني ماكدونالدز اتنشأ في ايطاليا خد بعضك وبص بصه في المكان دوت. دلوقتي بقى يلا بينا على المكان اللي بعده. المكان اللي بعده يا سيدي هي بياتزا ديل بوبولو. بياتزا ديل بوبولو موجوده ميدان من الميادين المهمه جدا اللي موجوده في روما. برضو حاجه من الحاجات الجميله جدا في الميدان دوت اللي هو بياتزا ديل بوبولو، اللي هو ميدان بيوصل له 3 شوارع اساسيه من الشوارع اللي موجوده في السيتي سنتر بتاع روما. هي فيا ديل بابوينو، فيا ريبيتا، فيا ديل كورسو. 3 شوارع مهمين جدا وفيهم كميه محلات كتير جدا، ما بين محلات براندات وما بين محلات جيلاتي وريستورانتس وحاجات من دي. وفي نفس الوقت في وسط الميدان دوت زي العاده هتشوفوا مسله من المسلات اللي اتهدت في ايطاليا. حاجه ثانيه برضو من الميدان دوت، لما توصل لميدان بياتزا ديل بوبولو ده ممكن تعمل ايه؟ تروح المكان اللي بعده. تعالوا نشوف المكان اللي بعده دوت لان هو بيتاخد من بياتزا ديل بوبولو. لا تيرازا ديل بينشو او التراس بتاع بينشو موجود فين؟ موجود في فيلا بورغيزي. فيلا بورغيزي ديت هي عباره عن جنينه كبيره جدا، منطقه خضراء كبيره جدا، وهي روما بتشتهر بكده لان فيها اكتر من مكان، مثلا زي فيلا بورغيزي، فيلا تورلونيا، فيلا عادا، وفيها اكتر من كده كمان. هي عباره عن اماكن خضراء كبيره جدا، ممكن حتى تروح تعمل فيها بيكنيك. ودلوقتي يلا بينا على المكان اللي بعده، هو كاستل سانتانجلو. كاستل سانتانجلو دوت عباره عن قلعه جميله جدا اتعملت سنه 137 بعد الميلاد. القلعه دي اتعملت بعد ما طلب الامبراطور ادريانو تعمل ليه مقبره ليه والعيلة، فاتعمل التصميم دوت واتبنت. وبعد كده المقبره ديت مع مر العصور اتحولت كمان لما دخلت الفتره زي ما قلت لكم حكم الديني او حكم البابا لروما او حكم البابا لايطاليا عموما، اتحولت كمان لمكان سكن ليه. اقدر اقول لكم اذا كنتم ممكن تدخلوه من جوه او لا، هو تذكرته حوالي ب 15 يورو. هو ما فيهوش حاجات كتيره من جوه، لكن لو انت مش عايز كفايه ان انت توصل لغايه هناك وتاخد كام صوره، خصوصا المنطقه جميله زي ما انتم شايفين عشان موجوده جنب نهر التيفر، انتم ممكن تاخدوا كام صوره، فالمنطقه جميله جدا. انصحكم ان انتوا لازم تروحوا. اوكي، دلوقتي تعالوا نطلع على النقطه اللي بعديها. النقطه اللي بعديها هي مدينه الفاتيكان او كاستل سان بيترو. طبعا انا مش هتكلم عن تفاصيل كتير عن منطقه الفاتيكان او مدينه الفاتيكان، بس طبعا انت لما هتروح هناك هتوصل للميدان بتاعها وهتوصل للمنطقه بتاعت سان بيترو وهتتفرج عليها وتاخد فيها اكتر من صوره. طبعا هي منطقه مهمه جدا لو احنا بنتكلم من الجانب الديني لاي حد من الديانه المسيحيه، لو مهمه دي بالنسبه له هو يروحها، ويمكن هي اول حاجه هيروحها لما يجي روما. لو احنا بقى بنتكلم من الجانب الفني، بنصحك ان انت تدخل الموزيو ديل فاتيكانو او الفاتيكان موزيوم.
طبعا مع الفاتيكان موزيوم او الموزيو فاتيكانو في منطقه كمان الجارديني او منطقه الجناين بتاعه الفاتيكان. المنطقتين دولت انا برجح دخولهم كمنطقه حتى مش دينيه بس، كمنطقه حتى فنيه للناس اللي بيحبوا للناس طبعا الكلام دوت بعيدا عن اللي انت تامن بديانه او ما تامنش بيها، انت بتتفرج بس على الجانب الفني مش اكتر من كده. اوكي دلوقتي بقى تعالوا نطلع على النقطه اللي بعديها. النقطه اللي بعديها هي نقطه اكل فين في روما. اكل فين في روما برضو نفس السؤال، نفس اجابه السؤال الاولاني اللي كان في اول الفيديو اللي هي اخد فندق فين في روما. الموضوع ده برضو نقطه اذا كان الفندق او اذا كان المطعم مش عايزك تفكر فيه كتير، لان كميه المطاعم اللي انت هتشوفها حواليك تغني اللي انت ممكن تقرر على المكان معين. بس انا هقول لك كام سجست كده عن اماكن انت ممكن تاكل فيها. طبعا انت لو بتتكلم على الاماكن الحلال اللي انت ممكن تاكل فيها روما، تاكل فيها في روما كمطعم بجد، يمكن هما مطعمين كمسمى حلال انت ممكن تدخل تاكل فيه. طبعا انا ما بتكلمش على المطاعم البسيطه اللي بتعمل فاست فود زي مثلا البنجلاديش او الاتراك اللي بيعملوا كباب او شاورما او حاجات من دي. انا بتكلم على مطعم تقعد والترابيزه والاكل اللي بيجي لك كله حلال، مثلا مطعم لبناني او سوري. طبعا انا هحط لك مثلا اسم او اسمين بتاع مطاعم لو انت عايزهم اهمت. وفي نفس الوقت لو انت بقى عايز اكل لوكال زي ما بيقولوا في البلد، الاكل اللوكال دوت يا سيدي الاماكن اللي انت ممكن تختارها فيه مثلا منطقه مشهوره موجوده في روما اسمها تيستاتشو. تيستاتشو ديت فيها مطاعم كتير جدا، كل المطاعم اللي فيها مطاعم رومانا. مطاعم رومانا يعني مطاعم لوكال بتعمل اكل لوكال مشهور، مش مطاعم انترناشونال بتعمل اكلات ثانيه عالميه متخصصه اكتر بالاكل الروماني، مثلا زي الكاتشو بيبي، زي السوبلي، زي البيتزا. المكان اللي انت ممكن تفكر اللي انت تدور فيه مثلا على اكل، وفي مطاعم كتير جدا مثلا في غير المنطقه بتاعت تيستاتشو في منطقه بتاعت تراستيفيري، منطقه برضو مشهوره جدا بموضوع الاكل وحاجات من دي، وفيها مطاعم كتيره قصدي. والمكان التاني برضو اللي انت ممكن تختار فيه، او انا لو هقول لك المنطقه اللي انت ممكن تبدا تلاقي فيها كميه مطاعم كتيره جدا، هي اللي ما بين، لو احنا زي ما انتم شايفين على الخريطه كده، اللي ما بين البانتيون والتيفر. البانتيون ونهر التيفر، كل المنطقه اللي انتم شايفينها الطويله ديت كلها عباره عن مطاعم، لان هي شوارع مرتبطه ببعضها. فطول ما انت ماشي هتلاقي بقى ايه، هتلاقي اماكن بتاعت جيلاتي، هتلاقي مقبرات، هتلاقي مطاعم، هتلاقي كل حاجه. يعني المنطقه ديت هي سوبر فول فيها كل حاجه. اوكي تعالوا بقى ندخل على النقطه اللي بعديها. بص يا سيدي، النقطه اللي بعديها ديت ممكن تهم ناس طبعا هتيجي روما، هي الشوبينج. اعمل شوبينج فين يا ايمن في روما؟ بص انا مش هقعد اشرح لك على الخريطه الاماكن ايه، انا هحط لك اسامي شوارع، وهحط لك الحاجات اللي انت ممكن تشوفها في الشوارع دي، وكل واحد بقى ليه انترستد في حاجه معينه يبص على الشارع بتاعها فين ويعرف هو هيروح لها ازاي. صح كده؟ يلا بينا على النقطه اللي بعديها. النقطه اللي بعديها يا سيدي وهي اخر نقطه انا هتكلم فيها في الفيديو دوت. انا حاسس ان انا طولت عليكم، بس معلش انا بحب اعمل ادي كل الانفورميشن اللي انا عارفها، او 3/4 الانفورميشن اللي بتيجي في دماغي عن الموضوع بحب اقولها كلها في وقت واحد وفي فيديو واحد، عشان اللي عايز فعلا يستفاد من حاجه يدخل في الفيديو يبقى عارف كل حاجه قبل ما يطلع منه، ما يقعدش يتفرج على كذا فيديو. المهم اخر حاجه هتكلم فيها في الفيديو دوت هي ايه الاكسكيرشن او ايه التورز اللي انت ممكن تعملها من روما لبره روما. طبعا احنا شفنا الحاجات اللي انت هتعملها انسايد روم، دلوقتي هنشوف بقى الحاجات اللي انت هتعملها اوتسايد روما او فوري روما. من روما يا سيدي ممكن تعمل كذا حاجه. لو انت بتتكلم مثلا انت عايز تعمل في غضون البلاد اللي حوالين روما على طول، في منطقه اسمها كاستيلي روماني. كاستيلي روماني ديت هي عباره عن كذا بلد موجودين حوالين روما، انت ممكن تروح تزورهم مثلا نص يوم او يوم كامل، تلف على البلاد ديت. هي البلاد صغيره جدا بس هي سبيشال، اللي انت هتشوف مثلا فيها الناس عايشه ازاي وبتتحرك ازاي وحاجات من دي، وفي نفس الوقت تاكل في اي مطعم من المطاعم الموجوده في البلاد دي. البلاد ديت في ناس كتير جدا مثلا ممكن تحط في الحسبان، او هي مثلا تبقى عارفه او حد قال لها منطقه كاستيلي روماني ديت معروفه بايه؟ معروفه ان هم بيعملوا واين كتير، عندهم واين، وفي نفس الوقت عندهم البورك، عندهم المياه. بس انا مش بقول لك كده عشان المنطقه ديت مشهوره دي بس، لا هي منطقه كمان كجماليا مناطق حلوه انت ممكن تروح تزورها. طبعا المطاعم بتقدم كل حاجه، انت بتختار الحاجه اللي انت تاكلها ايه. اوكي ما قلتلكش كل بورك، ما قلتلكش كل ميالي او اشرب واين، بس هي المنطقه ديت المناطق اللي حوالين روما ديت مشهوره بالحاجات دي. فانا لو قلت لك السجست دوت وحد قال لك لا الاماكن ديت مش ليك، انا قلت لك السجست بتاع الاماكن دي كجمالا، مش بقول لك عشان تروح مثلا تاكل او تجرب الحاجات اللي هم مشهورين بيها. اوكي المكان اللي بعده يا سيدي اللي حوالين روما اللي انا ممكن اقول لك برضو تروحوا هي فيلا ديست او مدينه تيفولي.
مدينه تيفولي ديت مدينه صغيره جدا، موجوده حوالي ساعه الا ربع من روما، فيلتين بجنينه كبيره جدا جوه، مصنفين من افضل الاماكن للتراث العالمي في منظمه اليونسكو. فانت لو عندك مثلا نص يوم كده فري وعايز تروح تقضيه في المكان دوت وتتفرج مثلا على الخضار، لو انت بتحب بقى الفيلا اللي بيبقى ليها جنين كبيره جدا، ممكن برضو تروح هناك وتزور المكان دوت. بص يا سيدي، هم دول المكانين اللي قريبين من روما اللي انا ممكن اقول لك كسجست ليك. طبعا الاماكن كتيره جدا، بس هم دول اللي انا شايف اللي هم ممكن يناسبونا يعني. انت تروح وتعمل لهم زياره لو انت بتتكلم اللي هم حوالين روما، مش عايز تبعد مثلا نص ساعه او ساعه الا ربع عن روما. الاماكن بقى البعيده عن روما الاماكن دي كتيره جدا. طبعا اول حاجه انت ممكن تعملها وفي اكسكيرشن وتور كتير بتتعمل من روما منها، لو انت طبعا مش هتروح البلاد ديت بقى تقعد فيها ستي، اللي انت تقعد فيها مثلا كذا ليله، عايز تروح مثلا يوم صد رد، الاماكن اللي انت ممكن تروحها من روما وتعمل فيها رحله صد رد هي نابولي بومباي، هي مدينه نابلس وبومباي، ممكن تعمل لها رحله يوم واحد رايح جاي. الرحله الثانيه ممكن تبقى كابري فول داي، بتطلع من الساعه 7:30 الصبح ترجع الساعه 9 10 بالليل، دي برضو رحله فول داي. الرحله الثالثه انت ممكن تعملها امالفي كوست او لا كوستيرا امالفيتانا، هي المنطقه ديت هي منطقه ساحليه موجوده في جنوب نابولي ما بين نابولي وساليرنو. المنطقه ديت فيها اماكن بلاد مشهوره جدا، منها مثلا بوسيتانو، امالفي، سورنتو، حتى لو سورنتو مش من الكوستيرا امالفيتانا، بس انا بتكلم عن المنطقه دي كلها. المهم ده برضو ممكن تعمل لها فول داي، يعني يوم كامل، اكسكيرشن يوم كامل، تروح تزور الحاجات دي وترجع. طبعا الكلام دوت للناس اللي مش عايزه تروح تستمتع هناك، اللي هي تقعد اكتر من يوم. طبعا انا اللي برجح لك للمنطقه ديت، عايزه انت تروح مثلا نابلس تقعد هناك ليلتين او 3 وتزور الاماكن دي كلها. بس انت لو ما عندكش البوسيبل ممكن تختار حاجه من الحاجات ديت تروح تعملها دايركت من روما، يعني مثلا اروح ازور كابري يوم رايح جاي، او اروح ازور الكوستيرا يوم رايح جاي. في رحلات بتطلع اذا كانت تورز سكادجوال او ريجولار، يعني مع جروبات بتطلع من روما بالاتوبيس وبترجعك لروما بالاتوبيس، او لو انت عايز ترجعها بقى تعملها زي ما انت عايز، ممكن حتى تعملها برايفت دي، يعني تطلب من الشركه اللي انت حاجز منها اللي هي تعملها لك برايفت، تحجز لك هي القطر لغايه نابولي، ومن نابولي مثلا تحجز لك العربيه والعباره مثلا لو انت هتروح كابري، وفي نفس الوقت وانت راجع تحجز لك كل حاجه. برايفت انت ممكن تعمل كل حاجه لوحدك، او ممكن تعملها ريجولار او سكادول مع جروبس. في رحلات كتير جدا بتطلع من روما بالطريقه دي. اوكي، في برضه مثلا حاجه ثانيه لو احنا مش بنتكلم عن البلاد بتاعت نابلس والكوستيرا امالفيتانا والمنطقه ديت، في ناس بتعمل فول داي فيرنسا، لو انت مش عايز تقف فيها كذا ليله مثلا وانت عايز تروح لها مثلا يوم صد رد، ممكن في ناس بتعمل يوم فلورنس من الصبح لغايه بالليل، ده عادي، انا ممكن ارجحه عادي مفيش مشكله. مع ان انا انصحك برضو اللي فلورنس عايزه اكتر من يوم تقعدوا فيها. اليوم الثاني او الحاجه الثانيه برضو الرحله الثانيه انت ممكن تعملها من روما، انا شايف اللي هي شاقه زياده عن اللزوم، بس للي مجبر عليها ممكن يعملها، ممكن يعمل فينيس وان داي، يعني فينيس فول داي، تاخد من روما لفينيسيا بالقطر السريع، بيبقى حوالي 4 ساعات تقريبا او 5 ساعات بالقطر السريع، بتروح بتزور فينيسيا، تقعد فيها نص يوم، وبعد كده تاخد تقريبا اخر قطر هناك حوالي الساعه 7 بالليل حاجه كده، ومن 7 بالليل بترجع هنا تاني، يعني بتوصل روما على الساعه 10 بالليل. هو بيبقى يوم شاق جدا، انت بتاخد فينيسيا كار بس اسمك زرتها، ليه اللي حابب حاجه كده. اوكي، دلوقتي انا اعتبر قلت لكم كل حاجه عن روما. للي عنده اي استفسار او عنده اي حاجه ممكن يكتب لي في الكومنتات، ما تنسوش كومنتاتكم مهمه جدا بالنسبه لي. وفي نفس الوقت ما تنسوش اللايكات، والاهم من اللايكات ما تنسوش تتابعوني وتعملوا لي سبسكرايب على يوتيوب وعلى الفيسبوك. اتمنى لكل الناس اللي عامله لي سبسكرايب وعامله لي متابعه على الفيسبوك تعمل لي كمان متابعه على اليوتيوب، لان قناه اليوتيوب مهمه جدا بالنسبه لي عشان اعرف اوريكم حاجات ثانيه كتير في ايطاليا. اوكي، فمحتاج السبسكرايب بتاعكم على قناه اليوتيوب كمان، اللي هي محتاج التسجيل بتاعك على قناه اليوتيوب كمان، عشان هي ديت مهمه بالنسبه لي زيها زي قناه الفيسبوك بالظبط. اوكي، ودلوقتي هسلم عليكم بالطريقه الايطاليه واقول لكم تشاو.